عناصر الهايبر ليدجر كومبوزر موديل في منها تعرفنا عليه لما اتكلمنا عن الهايبر ليدجر فابريك، وفي عناصر جديدة هتكلم عنها. خليني الأول أبدأ بالمفاهيم اللي تعرفنا عليها من هايبر ليدجر فابريك ونشوف ازاي بتنطبق على الهايبر ليدجر كومبوزر. اتكلمنا عن الاسيتس وقلنا انها ممكن تكون سلع أو خدمات أو ممتلكات، وقلنا انها بتبقى البيانات بتاعتها متخزنة في سجلات أو ريجستريز، وقلنا ان الاسيتس ممكن يكون أي حاجة لها قيمة يتبادلها البارتيسيبنتس في البيزنس نتورك. الاسيتس لازم يكون ليها يونيك ايدنتيفاير، بالاضافه لده ممكن يكون ليها بروبرتيز تانية ممكن نعرف بيها الكاركترستكس بتاعت الاسيت ده. الاسيتس ممكن يبقى في ريليشن شيب ما بينها وبين اسيتس تانية او بارتيسيبنتس. اتكلمنا كمان عن البارتيسيبنتس وقلنا انهم بيمثلوا ممبرز او اعضاء في البيزنس نتورك. البارتيسيبنتس دول ممكن يتداولوا اسيتس، وزي ما اتكلمت عن الاسيتس هتكلم عن البارتيسيبنتس واقول انهم بيحصل لهم موديلنج في الهايبر ليدجر كومبوزر، ولازم يكون للبارتيسيبنت ايدنتيفاير وممكن يبقى له كمان بروبرتيز زياده. وبعدين اتكلمنا عن الترانزاكشنز وقلنا انها الطريقه اللي بيها البارتيسيبنتس بيتعاملوا على الاسيتس. كل الترانزاكشنز اللي بتتم على البيزنس نتورك بتبقى ستورد في البلوك تشين ليدجر والكرنت ستيت بتاعه الاسيتس، وكل البارتيسيبنتس بتبقى متخزنه في الورلد ستيت داتابيز او الستيت داتابيز. البلوك تشين بيحتفظ بنسخ متطابقه من الليدجر والكرنت ستيت داتابيز على البيرز اللي المفروض يكون عندهم نسخ. الطريقه اللي بيضمن بيها بلوك تشين ان النسخ متطابقه هو كونسنسس. طبعا احنا اتكلمنا عن الكلام ده لما اتكلمنا عن الهايبر ليدجر فابريك. باستخدام الهايبر ليدجر كومبوزر مش بنحتاج نتعامل مع التفاصيل دي، لان التفاصيل والاليات دي هو اللي بيعملها الهايبر ليدجر فابريك. لكن الهايبر ليدجر كومبوزر بيستغل الامكانيات دي ويشتغل على اساسها بدون ما يدخلنا في التفاصيل. الكويريز هي اللي بنستخدمها لاسترجاع الداتا، والكويريز دي ممكن تكون كاستمايزد وتاخد بارامترز مختلفه وترجع على اساسها الداتا. الكويريز دي بتتبعت على الهايبر ليدجر كومبوزر باستخدام الريست اي بي ايز. عنصر تاني من عناصر الهايبر ليدجر كومبوزر موديل هو الكونكشن بروفايلز اللي اتكلمت عنها في الفيديو اللي فات، وقلت اننا بنستخدمها عشان نعمل كونكشن على ران تايمز. خليني دلوقتي اتكلم عن جزء مهم في الهايبر ليدجر كومبوزر موديل وهو الايدنتيتيز والاي دي كاردز. زي ما قلنا في البيزنس نتوركس كل بارتيسيبنت بيبقى له ايدنتيتي، وكل اي دي بيربط ما بين الايدنتيتي والكونكشن بروفايلز والميتا داتا. فكره الاي دي كاردز انها بتسهل الكونكشن للبيزنس نتوركس لما البارتيسيبنت يستخدمها وتمكنه من استخدام الايدنتيتي في بيزنس نتوركس مختلفه عن طريق وجود والت بيستخدمها البارتيسيبنت في انه يخزن فيها الايدنتيتيز المختلفه اللي بيدخل بيها البيزنس نتوركس المختلفه. جانب تاني مهم من عناصر الهايبر ليدجر كومبوزر موديل واللي ليها علاقه برضه بالسكيورتي واللي هي الاكسس كنترول. البيزنس نتوركس ممكن يكون فيها مجموعه من الاكسس كنترول رولز. الرولز دي بتحدد البارتيسيبنت يقدر يعمل ترانزاكشنز على اي اسيتس وشروط حدوث الترانزاكشن. في عنصر تاني من الهايبر ليدجر كومبوزر موديل اللي هو الايفنتس. برضه الايفنتس زي ما اتكلمنا عن الاسيتس والبارتيسيبنتس هي بيحصل لها موديلنج باستخدام الهايبر ليدجر كومبوزر. بعدها بنقدر نعمل ايميتنج للايفنتس دي، يعني نبعتها كجزء من نتيجه الاكسكيوشن للترانزاكشن كطريقه نوتيفيكيشن للاكسترنال سيستمز ان حاجه مهمه حصلت على الليدجر، مثلا ان في ترانزاكشن تم بطريقه سكسسفول او فيلد. اخر حاجه هتكلم عنها هي الهيستوريان ريجستري، وده ريجستري مخصوص وظيفته انه يخزن معلومات عن السكسسفول ترانزاكشنز بما في ذلك البارتيسيبنتس اللي اشتركوا فيها والايدنتيتي بتاعتهم. في الفيديو ده انا اتكلمت عن عناصر مختلفه من الهايبر ليدجر كومبوزر موديل. اتكلمت عن assets, transactions, queries, participants, connection profiles, identities و ID cards, access control lists, historian registry و events.